والمشكل ديال الجماهير المساندة للانديه، ولات واحد الظاهره، خلق مثلا هاد l'ultra، هاد الاشياء. ولكن اشنو هو الهدف الاساسي الاضافة للنادي؟ لانه اليوم كنسمعوا مثلا انه بعض الناس تنادي، مثلا رئيس ما جاء في واحد الفترة زمنية عطى واحد المبالغ ماليه كبيره، وداز سنه، سنتين، ثلاث، بعد سنة كيولي ينادي بهذا الرئيس خصو يمشي في حاله. ملي كنوليو حنا مثلا حنا في هذا العهد اللي كنعيشوه، اننا الناس اللي كتجي كنفقدوا اليوم رئيس وغدا رئيس وغدا رئيس، اذا اش كيبقى؟ كيبقى كيهبط المستوى التسيير، وكنوليو كنعيشوا مشاكل اكثر من هذا القبيل. فلهذا يجب تقنين هذه الامور. ملي كنقولوا مثلا انه هناك بكري، كما ذكر المحمودي، انه الناس كتجي، كنا كنجيو، كتجي العائله، كيجي معاه الانسان، كيسحب معاه الطفل ديالو ولا ولده، وكيكون داك المراقبة هكذا، كنتفرجوا كيخرجوا بواحد. اليوم وليتي كتشوف واحد الشباب عندها سن المراهقة كيجيو تحت مظلة انه هناك واحد الجمعية ولا واحد المحبين اللي ولكن كتوليو في امور اخرى تخريبيه. نمشيو للفوضى اللي.